السلام عليكم. وعليكم السلام. هلا بالورد. سيارة نظيفة نظيفة. عندي هالرنج جديدة. بدي انظف. انظف من هيك؟ الصراحة ما عجبت، بدي انظف. تفضل. اي زيرو كرت ل 2025 انضف؟ انظف. لك طلع اقرا يا زلمة، زيرو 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 زيرو، شو انضف؟ بدي شيء مأستك، انظف انظف يعني انظف. تفضل. انظف. بك وعرفته، بس هي انظف سيارة بتشوفها، هي انظف سيارة بتشوفها. هي انظف سيارة. عارفين ليش عم بحكي معك؟ تضحك علي؟ انظف سيارة. شلون؟ تفضل. والله انظف، بس هي الغسالة اوتوماتيك. والسيارة كمان اوتوماتيك. روحي. ايوه. هلا كب المزح، فتنا بالجد. مسحوق غسيل برافو عمل عرض، انك تشتري كليين بيطلع لك بقلب الكليين كارت، بتفوت من خلال الكارت على السحب، يا بتربح فوري يا اما اذا ما ربحت بتفوت السحب على رحله على ماليزيا، على ايفون، على كذا قصة. طبعا هيك بنمسح، هيك بيطلع عنا وارسال مباشر. هلا فتنا.